تعالوا بقى نشوف الكلام على ايه لما نحط ارنولد اوفر 100. ارنولد اوفر 100 المفروض ان احنا حطيناه، احنا 103 زي ما احنا. لو شلنا راؤول بقينا اوفر 104. لو شلنا راؤول بقينا اوفر 104، ولسه هنطور هالاند 3 اوفرات، ولسه الفيديو الجاي هنجيب LW، ولسه ممكن نجيب حارس تاني. يعني انا اتمنى ان احنا الفيديو الجاي نكون اوفر 105. تعالوا بقى نصلي على النبي ونكمل الفيديو التحفه بتاعنا دوت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معاكم عمر لوكا في فيديو جديد. طبعا بعد ما جبنا مبابي 103 وخليناه 106 الفيديو اللي فات، النهارده نجيب ارنولد 100 نخليه 103 ونفتح نفس الباك اللي فتحنا فيها مبابي، وطلع لنا مبابي. نشوف هيطلع لنا فيها مين النهارده. هنعمل المقايضه دي والمقايضه دي والمقايضه دي. تعالوا نصلي على النبي ونبدا الفيديو اللي كله هدايا وكله مقايضات وكله باكات، نبدا الفيديو بالكسندر ارنولد اوفر 100. ارنولد اوفر 100 نخليه 103، نحطه في مركز الار بي بتاعنا ونشوف الكلام على ايه في الفيديو دوت. بعد ما نحط مركز الار بي، هو اللي كان ناقصنا ولا ناقصنا LW وجي كي. طبعا تعالوا بس نصلي على النبي الاول ونبدا الفيديو بالكسندر ارنولد ار بي اوفر 100. نشوف طاقاته، نشوف الكلام على ايه بقى. 103 مبابي الفيديو اللي فات، وارنولد اوفر 100 الفيديو دوت. وتعالوا بقى نشوف المفاجآت اللي جايه الفيديو دوت والفيديو الجاي. يعني حرفيا بحضر لكم مفاجآت. وادي اول حاجه نبدا بيها الفيديو دوت الكسندر ارنولد اوفر 100. هنخش نفتح نفس الباك اللي فتحناها الفيديو اللي فات وطلع لنا فيها مبابي اوفر 103. طبعا هسيب لكم لينك الفيديو اللي فات في الديسكربشن برده للي ما شافش الفيديو اللي فات نشوفه. وتعالوا بقى نعمل مقايضات، كل المقايضات اللي موجوده حرفيا نعملها ان شاء الله. طبعا طاقات ارنولد دوت 3 سكيل مش احسن حاجه، 97 سرعه متوسط، رجليه 4 و5 تمام، 76 شوط مش حلو، 101 باص جامد، دريبلينج 94 متوسط، ديفندنج 94 متوسط، فيزيكس 84 حلو. يعني اعتقد رجليه 4 و5 مهارات 3 اعتقد حلو. كار بي اجماليا حلو جدا. تعالوا بقى نعمل 3 مقايضات من احسن المقايضات اللي في اللعبه ولا من الاوحش. تعالوا نشوف مع بعض المقايضات. طبعا الاول دي احنا ما بنتكلمش عن المقايضه دي، المقايضه دي بتديك 60 نقطه ده بس من دول. يعني احنا هنرجع للفيديو الهدايا ده ونخلي الهدايا خالص نفتحها بعد كده. نخلي الفيديو دوت بقى للمقايضات والباكات والجمال والحركات والشقلبات عشان نظبط الخطه. وادي الهديه، وادي بقى نفتح الهديه ونروح بقى نعمل المقايضات على طول ونشوف الكلام على ايه بقى في المقايضات ديت وفي الباك اليوميه وفي الباك اللي طلع لنا فيها مبابي 103. نشوف هيطلع ايه. نبدا بالمقايضه طبعا، اول مقايضه دي، بعدين تاني مقايضه دي، بعدين تالت مقايضه دي، ونقارن بينهم نشوف الاحسن من الافضل. طبعا المقايضه الفري حتى حلوه، انا بنصح الناس ان هي تعملها كل يوم او بلعيب 70 حتى. يعني لعيب 70 بيطلع لك قدامها لعيب 82، لعيب 79، لعيب 75، تلاقي لي مره فيها لعيب حاجه و90 بدون مبالغه. اعتقد انا بنزل لكم الفيديوهات دي يعني، فكلكم بتشوفوها او اللي بيتابعني بيشوفها. نحط بقى الثلاث لعيبه دول ونشوف هناخد قدامهم مين. وثلاث لعيبه اوفر 90 بلس، واحنا محتاجين لعيبه 90. مش مشكله يعني، لا نخليها نبقى نجيب لعيبه اوفر 90 احسن عشان ما نضيعش اللعيبه اللي معانا. وثلاث لعيبه اوفر 85. نتخطى المقايضه دي عشان نفتح المقايضه الاخيره. طيب بعدين نرجع لدي تاني ان شاء الله. تعالوا بقى نحط الاربع لعيبه دول زي ما احنا شايفين ونشوف الكلام على ايه في المقايضه ديت اللي هي بتتعمل مره واحده يوميا، والمفروض ان هي احسن مقايضه 95 لحد اوفر 103. نصلي على النبي ونبدا. اول مقايضه معانا من الثلاث مقايضات فرنسا، بس سي بي المره دي، ومانشستر يونايتد 98. 98. عندنا 98 تاني النسيري المغربي، وعندنا 98 سي بي، وعندنا 96 اللاعب دوت الارجنتيني مش عارف اسمه ايه. طبعا يعني هل اللعيبه دي بتتباع ولا مش بتتباع؟ اعتقد مش بتتباع لان هي مقايضات. مش بتتباع. وادي شايفين طاقات دوت، ده مش احسن حاجه بس عنده 28 سنه، ده النسيري. تعالوا نشوف النسيري. رجليه 3 5 و3 مغربي، هيل سكيل 3 سكيل مش حلو. طبعا 99 شوت حلو، 99 سرعه حلو. ماشي. نتخطى بقى المقايضه ديت. عايزين نشتري 3 لعيبه اوفر 90 ونفتح المقايضه دي. وتعالوا الاول نفتح الباك اللي طلع لنا فيها مبابي. هنجيب الثلاث لعيبه كده اوفر 90. طبعا احنا معانا داخلين في ال 200 مليون زي ما احنا شايفين، او نجمع ال 200 مليون فعلا بالكاد في الفيديو ده. ونفس الكلام من مبابي دوت. بس المشكله ان مبابي ده مش راضي يتباع. يعني مبابي ده لو اتباع اصلا هنخش لنا في 350 مليون اقل حاجه.
طبعا احنا كنا داخلين نجيب 3 لعيبه اوفر 90 مثلا 91 اهوت، نكتب 91 مثلا ماكس، واقل حاجه مثلا 90. تعالوا بقى اقول لكم برضو الطريقه اللي انا بشتري بيها لعيبه زي ما قلت لكم، عشان تشوف جميع الاسعار. تقلب كده اللغه، تكتب اي حرف الكي مثلا، ولعيبه 90 ل 91، حرف عشوائي هيطلع لك كل اللعيبه. هتشوف الاسعار، هنشوف مع بعض ازاي يعني ايه هتشوف الاسعار. هتشوف الاسعار بشكل مختلف. يعني هنا حرف الكي في واحد 4800، هنا في واحد ب 3 مليون. شايفين الفرق؟ بيجيب لك حرف الكي كل اللعيبه اللي بحرف الكي، فبتكون لعيبه بشكل عشوائي، فبيجيب لك لعيبه ب 3 مليون، لعيبه ب 4 مليون. كل اللعيبه اللي بحرف الكي مثلا ليفاندوسكي غالي ب 4 مليون، اللاعب دوت رخيص مثلا ب 2 مليون 900، اللاعب دوت هكذا. فبتشوف، وغالبا تشوف ال 91 وال 90 تشوف انهي ارخص وتجيبه. يعني ممكن نفس اللعيبه هو ال 90 يمكن ب 3 مليون وي، او 2 800 مثلا اريكسون 90، او 2 950. ممكن تلاقي لعيبه حرفيا 91 ارخص من اللعيبه ال 90 زي ما احنا شايفين مع بعض. يعني 91 اهوت ممكن نلاقيه بص ب 3400، نجيب 3 لعيبه منه مش مشكله ب 9 مليون، ب 3 مليون و40. وادي جالنا 2 من 3 ونجيلنا التالت دلوقتي ان شاء الله. تعالوا بقى نكمل الفيديو وناخد الهدايا ديت، بعدين نروح نفتح الباك. احنا جالنا اللعيب التالت كمان، هنفتح المقايضه وهنفتح الهدايا ديت وهنفتح الباك اللي طلعنا فيها مبابي. هنفتح كل الهدايا وهنعمل كل المقايضات النهارده ان شاء الله. تعالوا نصلي على النبي ونكمل الفيديو. لو لسه ما سبتش لايك، سيب لايك على الفيديو عشان يوصل لغيرك، وما تنساش تعمل اشتراك في القناه. داخلين على 1000 سبسكرايب، ويعني بجد بدعمكم وصلنا. ما كنتش متاكد ان احنا ممكن نوصل بالسرعه دي، يعني مش بسرعه ولا حاجه بس ماشي. وادي نفتح بقى الهدايا الجميله معانا والباك اليوميه اللي بقول عليها، وفي باكين تانيين مفاجاه هنا بعد ما احنا قفلنا كده الهدايا الديلي والويك برضو، وبقينا ليفل 77 كمان، وبقينا اوفر 103 ان شاء الله. صح، انا هعمل لكم مفاجاه الفيديو الجاي، يعني بعد ما نفتح بس المقايضات دي نشوف هيطلع لنا مين الفيديو الجاي ان شاء الله. لو ما طلعناش حد هنجيب ال دبليو، وان شاء الله ممكن نجيب حارس كمان. دي الباك احسن باك اللي انا بقول عليها يوميا، والعبوا كل المهام اليوميه عشان يطلع لكم لعيب فري اوفر 88 زي ما احنا شايفين ببلاش، عشان الناس اللي بتقعد تقول عايزين لعيبه. وادي مليون كوينز. طبعا عشان تجيب المليون كوينز ازاي هقول لك دلوقتي، بس نكمل الفيديو. المليون كوينز بيقول لك تجمع 100 نقطه من الفوتبول ما اعرفش ايه، هوريكم النقط دي. بس تعالوا بقى نفتح الاول ايه المقايضه والباك اللي طلع لنا فيها مبابي، والناس كتير كانت بتسال على الهدايا. طبعا عندنا ايضا ايه الماركت اهو، جبنا اللعيب اللي كنا عايزين نجيبه. تعالوا بقى نجرب، يعني المقايضه اول مقايضه ما كانتش احسن حاجه. تعالوا نجرب تاني مقايضه ديت، وتعالوا نعمل ريسيل لهالاند زي ما هو ب 281. المفروض وقت الريفريش دلوقتي غالبا. والناس اللي بتسال ايضا على برامج ريفريش، في برنامج اسمه ريندر زد. طبعا ريندر زد تجيبه من البلاي ستور عادي، او غالبا اب ستور يعني مش عارف، ماشي، وتفتحه. طبعا عايز اقول لكم تاني مفاجاه يعني ثالثه في الفيديو الجاي. انا بحرق مفاجات الفيديو الجاي كمان، احنا مش مشكله لان انا لعبت 73 هنا. الفيديو الجاي هيحصل ريفريش للباك ديت اللي هي ب 3000 نقطه، وان شاء الله ايضا نفتحها مع بعض. يعني انا بدلعكم كل الهدايا، كل الهدايا اللي في الستار باص هناخدها، كل الهدايا اللي في الاكسترا تايم هناخدها، نسخ دوديك اهيت ولعيبه اهيت. الباك اللي طلعنا فيها مبابي تعالوا نروح نفتحها دلوقتي. المقايضات كلها اللي في اللعبه فتحناها. غير كده ان شاء الله يعني بعد بكره ممكن يكون في فيديو صفقات زي ما قلت دولي، بس ابيع ايه هالاند ونخلص ونعمل فيديو الصفقات، نجيب ار دبليو ونجيب جي كي بعد ما جبنا ارنولد، ونخلي ارنولد دلوقتي اوفر 103 ان شاء الله. طبعا 95 و96 و97 اهو مثلا زي ما احنا شايفين، وتلات لعيبه 85 بلس، ونشوف او 5 لعيبه 85 بلس، ونشوف الباك دي بيطلع فيها مين. بيطلع فيها لاعبين، انت بتحط 3 لعيبه عشان يطلع لك لاعبين، بس على امل ان يطلع لك لاعبين احسن. تعالوا نصلي على النبي ونشوف الباك دي والكلام على ايه فيها. من انجلترا واحد اهو، سي دي ام اوفر 95 مش مشكله ماشي. الفر جولاوي مش عارف، ماشي لعيب برضه اعتقد مش احسن حاجه. تعالوا نفتحه مره تاني نجرب حظنا خلاص ولا ايه؟ يعني انا هختبر حظي مش مشكله، هختبر حظي وخلاص. معناش لعيبه 90، نروح نشتري لعيبه 90 تاني ونعمل مقايضه تاني. اعتقد يعني نفكنا من المقايضه دي دلوقتي. تعالوا لو نروح الباك بتاعه مبابي ونشوف بقيه الهدايا وبقيه الباكات اللي احنا ممكن نفتحها. ان طبعا فتحنا كل الهدايا هنا اللي في الديلي كويست، وخدنا مليون كوينز، وخدنا كل حاجه. تعالوا بقى نشوف ايه الستور. احنا طبعا بقى معانا 137 مليون تاني، خدنا مليون كوينز،
خدنا الهدايا. انهي باك بقى اللي فتحنا فيها مبابي؟ طبعا الناس اللي بتشحن فيفا بوينت في الباك دي حلوه على فكره، من 99 لاوفر 101. لعيب مضمون بس بونص، وهو بونص مش بيتباع، بس الباك الاصليه حلوه انها بيديك لعيب من 75 لاوفر 103 10 لعيبه. يعني بصراحه ممكن يطلع لك لعيبه كتير، وفيها منها نسختين كمان. طبعا انا ما بشحنش عامه، بس تعالوا بقى نشوف باك اللي طلع لنا فيها مبابي الفيديو اللي فات، وهي الباك ديت اللي انا بنصح الناس تفتحها لو عايزه يطلع لها فيها لعيبه ويطلع لنا فيها مبابي. وتعالوا بقى نصلي على النبي ونشوف هيطلع لنا فيها مين النهارده ان شاء الله خير. ده اول باك، دي بقى تاني باك البونص اللي بيطلع فيها لعيبه. نصلي على النبي ونشوف الباك اللي طلع لنا فيها مبابي الفيديو اللي فات هيطلع لنا فيها مين الفيديو ده. يلا نصلي على النبي. ايه البلد دي؟ RW برايتون. RW برايتون 98. يعني غالبا الناس حسدتني على مبابي بتاع الفيديو اللي فات فما طلعناش حد الفيديو ده. بس هو 98 كنسبيا، يعني تعالوا نشوف ثقة اللعيب دوت. 98 كنسبيا اعتقد حلو. هات يا عم انت كوت. 98 كان نسبيا، هو عشان رجليه 3 ماشي، بس هو طبعا مش بيباع. كان نسبيا حلو 98، لان اصلا النسبه في الباك دي اللي هيفتح لك زي ما قلت لك 97 بيطلع لك بنسبه 50%، 98 بنسبه 25%، 99 بنسبه 12.5%، 100 بنسبه 6% لو انت حلو يعني. 103 اقل من 1%، يعني هتلاقي لي النسبه اللي هي كانت اقل من 1% في فيفا حرفيا. يعني ليكوا حق تحسدوني. تعالوا بقى نصلي على النبي ونكمل الفيديو. عايز اقول لكم ان احنا ان شاء الله هنعمل ايه. احنا جبنا اكسلرنال ارنولد. تعالوا الاول اقول لكم احنا المليون نقطه، المليون كوينز دول جبتهم ازاي، وايه ال100 نقطه المطلوبين. بعدين نخلي ارنولد 103 ونظبط الخطه. تعالوا نظبط الخطه الاول كده عشان ان شاء الله يعني في مفاجاه الفيديو الجاي. احنا كان عندنا هنا لوسيو في الخطه طبعا سي بي، واحنا قلنا احنا كده محتاجين، احنا اوفر 103 محتاجين يعني السي بي والسي بي حلو والال بي حلو، اس تي الاتنين طرش طبعا، بيست حلو وممكن نعليه اوفر كمان ماشي. دوكو مش حلو هنشيله، هنجيب ال دبليو مطور اعلى حاجه، وده مفاجاه الفيديو الجاي بجانب الديلي باك اللي هي ب 3000 نقطه. الفيديو الجاي برضو باك الوقت الاضافي. طبعا دلوقتي احنا جبنا مكان لوسيو، هنجيب بقى ايه؟ ارنولد اوفر 100. تعالوا بقى نشوف الكلام على ايه لما نحط ارنولد اوفر 100. ارنولد اوفر 100 المفروض ان احنا حطيناه، احنا 103 زي ما احنا. لو شلنا راؤول بقينا اوفر 104. لو شلنا راؤول بقينا اوفر 104، ولسه هنطور هالاند 3 اوفرات، ولسه الفيديو الجاي هنجيب ال دبليو، ولسه ممكن نجيب حارس تاني. يعني انا اتمنى ان احنا الفيديو الجاي نكون اوفر 105. تعالوا بقى نصلي على النبي ونكمل الفيديو التحفه بتاعنا دوت، عشان حرفيا نعمل بقى رانك الهالاند كمان نخليه اوفر 103 ونشوف الكلام على ايه. واضح ان اللعبه هتبقى دمار وهتبقى طرش، وهنحضر مفاجآت. يعني انا محضر مفاجاه للفيديو الجاي، وهنحضر مفاجاه كمان هدايا اللي هي هتتفتح بكره ولا بعد بكره للفيديو اللي بعد الجاي. يعني حرفيا احنا كل يوم هنحضر هديه. طبعا هالاند صلي على النبي بقى، خلينا هالاند اوفر 102، هنخليه كمان اوفر 103، ونشوف ممكن نخلي بيست كمان اوفر 103. ممكن يعني الخطه اعتقد معانا نسختين تاني نخلي بيست اوفر 103. الخطه بقت حاجه في منتهى الجمال. طبعا احنا هناخد نسخه ماسكرانو، وهناخد لعيب 98 تاني في الفيديو ده، لسه مكملين الفيديو. تعالوا بس الاول ندي السكيل بوينت الهالاند اللي اسمه ايه دوت لارنولد. طبعا احنا بقينا اوفر 104. خد لي يا ابني سكرين هنا. يعني حرفيا كان نفسي ابقى اوفر 104 دي، بس ان شاء الله الطموح بقى اعلى، بقينا عايزين نبقى اوفر 105 بدل ارنولد ال دبليو. طبعا في لعيب مفاجاه بحبه جدا، حاطط حسابي، عامل في حسابي ان انا اجيبه مطور اعلى حاجه كمان، فهنحطه ان شاء الله يلعب في الاوفر شويه، يعلنا الاوفر شويه. غير ان احنا ان شاء الله عايزين نجيب حارس. تعالوا بقى نخلي هالاند اعتقد بالانس حلو، يلعب ار بي وسي دي ام زي ما احنا شايفين ونعليه. وتعالوا كمان نعمل له كام ليفل تريننج كده حلوين لالكسندر ارنولد، او نديله بتوع لوسيو لو معانا ايه صح تريننج ترانسفير بوينت. وادي هنا بقى تعالوا نشوف ميزه التريننج ترانسفير بوينت. وادي لوسيو اهو التريننج ترانسفير بوينت، لو عايزين نديهم لهالاند نشوف معانا كام نقطه الاول. لهالاند 800 نقطه، هنديهم لهالاند ب 500 نقطه. هالاند كده احنا خليناه اوفر 20، ينزل الملعب بقى حرفيا من اولها يبقى جامد بقى وطرش وايه، يعمل لنا اللي احنا عايزينه.
طبعا نصلي على النبي ونكمل الفيديو. ارنولد كده بقى اوفر، ارنولد قصدي ارنولد مش هالاند، هالاند موسوس لي دماغي عشان انا عايز ابيعه مش عارف. ماشي كده طبعا احنا اعتقد ظبطنا الخطه، اعتقد مش هنبقى اوفر 105 باي طريقه كانت، يعني هنبقى اوفر 104 بس يعني مش هنبقى اوفر 105. طبعا انا لبست في روبرتو كارلوس مش عارف ابيعه زي ما انتم شايفين. وطبعا عايزين نقول ايه، عايزين نقول ان احنا هنجيب ال دبليو طبعا اللي انا بحبه، لاعب انا بحبه جدا جدا جدا. ده مفاجاه الفيديو الجاي، بجانب ان شاء الله باقي الوقت الاضافي اللي ممكن نعملها الفيديو الجاي. طبعا تعالوا نعمل المقايضه بتاعتنا مره كمان، نشتري 3 لعيبه اوفر 90. انا محتار صراحه اشتري مين، بس مش مشكله، نفس الكلام نفس السيرش بتاعنا بسرعه. تعالوا بقى نروح نشوف المليون نقطه جبناهم ازاي، ونظبط اخر حته قبل ما نقفل الفيديو. احنا كده اعتقد طولنا الفيديو شويه. نفس اللعيب بنفس حرف الكي اللي جبناه كان فين دوت، ماشي. لا مش ده طبعا، دوت مش دوت مش ده، هو دوت ممكن هو ب3 مليون. نجيب منه 3 نسخ ونختم الفيديو كمان بالمقايضه بتاعتنا. بس الاول كنا هنعمل حاجه، كنا هناخد نسخه ماسكرانو كمان ونعمل ايه. طبعا ال3 نسخ جم ان شاء الله ولا ايه، عشان تعالوا بقى ناخد نسخه ماسكرانو تاني وكوينز تاني. وادي هالاند، عندنا هالاند 281 مليون. طبعا مش عارف ابيع هالاند زي ما انتم شايفين، لبست في نسخه هالاند، لبست في نسخه روبرتو كارلوس، وان شاء الله الحمد لله يعني اوفر 104 لسه، ومعايا 200 مليون كوينز لسه. طبعا تعالوا بقى نختم الفيديو بلعيب 98 وبمقايضه كمان وبكوينز كمان ونسخه ماسكرانو تاني. تعالوا بقى نشوف الفيديو النار دوت عشان تعرفوا ان انا مدلعكم. مليون كوينز، نسخه ماسكرانو، هالاند، ارنولد اوفر 100، امبابي اوفر 103 الفيديو اللي فات، حرفيا بقينا اوفر 104 النهارده. لعيب 98، عملنا كل المقايضات اللي في اللعبه، 500,000 كوينز هنا كمان. حرفيا يعني بصراحه انا ربنا يحميني. وادي زي ما احنا شايفين الحارس دوت، انا ممكن اخليه 101 اصلا واحطه مكان مكان اسمه ايه دوت، مكان دوناروما. بس ما اعتقدش ان انا اعمل كده، لان هو ودوناروما واحد، بس انا هبيع دوناروما على امل ان انا اجيب كوينز مش اكتر. طبعا الفيديو الجاي لسه هنشوف فيديو الصفقات، نعمل ان شاء الله باقي الوقت الاضافي. تعالوا بس نختم الفيديو بتاعنا بالمقايضه دي مره كمان، يمكن الحظ يبقى احسن، ونقول لكم مليون كوينز جبناهم ازاي، ونقفل الفيديو. تعالوا بقى نشوف نختم خير الختام ان شاء الله بلعيب كده. خير الختام دايما بيكون بالباكم 3000 جوهره وبنسخه امبابي. بس تعالوا بقى نشوف المقايضه ديت وخير الختام النهارده هيبقى بمين. نصلي على النبي وننجز عشان طولنا الفيديو. وادي نصلي على النبي بقى ونكمل فيديو النار بتاعنا بعد ما بقينا اوفر 104. نشوف هيطلع لنا لعيب مين تاني، مين بلجيكي روما الشعراوي ولا مين ده، مين اللعيبه دي؟ 96 طلع لنا قبل كده. وادي لعيب 95 تاني ملوش اي 60 لازمه، يعني ندمنا ان احنا عملناها مش مشكله. تعالوا بقى نحضر هنحضر الفيديو الجاي. في الفيديو الجاي ان شاء الله هنجيب نعمل المقايضه ام 3000 لو عرفنا زي ما قلت لكم، فنحضر لها من دلوقتي. كل يوم نحط لاعبين هنا وناخد 800 نقطه ولا حاجه، ولا 900 نقطه، وادي 450. ولو طلع لنا كام تاني، لو طلع لنا مش عارف 410 ماشي، جبنا 1000 نقطة من ال 3000. الفيديو الجاي عشان الفيديو الجاي ان شاء الله هو بعد بكرة نفتح الباك بتاعة الوقت الاضافي، هيكون اتعمل لها ريفريش. بقينا اوفر 104. ختمنا الفيديو بحاجات طرش. اخر حاجة كنت عايز اقول لكم عليها اللي هي المهام اللي بتلعبوها هنا، المهام اللي كانت مطلوبة هنا لما عملتها خدت مليون كوينز، اللي هي بيقول لك ارن 300 فوتبول سنتر بوينت ان توتال. ايه الفوتبول سنتر بوينت دي؟ اللي لو جبت 300 هيديني 1000 ونص كوينز، واما جبت 100 اداني، هيديني قصدي 1000 ونص جوهره، واما جبت 100 اداني كوينز، اما جبت 100 بس اداني كوينز، اللي هي النقط ديت.
طبعا انت بتخش على الماتش تختار مثلا بروسيا دورتموند عشان بيقول لك نسبه 90% ان هي تكسب الفريق الثاني، وانا مثلا مخليها بروفيشنال عشان فريقي يعني هو عامه مالهاش دعوه بالفريق، ليها دعوه بلعبك لان انت بتلعب بالفريقين دول. ممكن تخليها هنا، ممكن تخليها هنا، ممكن تخليها هنا. الورلد كلاس صعبه جدا جدا جدا، انا ما عرفتش اكسبها، حتى لعبت البروفيشنال اعتقد وكسبتها بس تمام. وعلى فكره حتى لو خسرت، لو خلص تعادل هيبقى بالنسبه لهم انت خسرت، لان شرط ان انت تكسب لازم تكون جايب 1-0 على الاقل عشان تكسب. بتبدا الماتش 0-0، بتلعب ماتش 90 دقيقه اعتقد، مش الشوط الثاني مش فاكر، وتلعب على قد ما انت عايز. يعني غالبا ايه، ممكن تلعب وول ستار او بروفيشنال او اي حاجه. عندي الوول ستار مش قادره تتفتح ولا كده بتتفتح عادي، انا كنت داس على النقط. سواء وول ستار سواء بروفيشنال سواء ايا كان، بتلعب الاربع ماتشات وتجمع. لو لعبت الاربع ماتشات 40 بتجمع 160 نقطه في الاسبوع، بتجمع 200 نقطه في الاسبوع، تجمع زي ما تجمعهم. وهنا نفس الكلام في الماتش دوت برضو تلعبوا، وفي اللعيبه دي تفتحوا. هنعمل لهم فيديو مخصوص ان شاء الله قريب برضو، يعني الفيديو الجاي استنوني. هنجيب ال دبليو، هنجيب حارس، هنعمل حاجات كتير جدا حلوه معانا ان شاء الله. طبعا بقينا النهارده كده بقينا اوفر 104. نختم الفيديو على كده، واشوفكم على خير في فيديو جديد. كان معاكم عمر لوكا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.